Soukaina Benkiran, docteur en droit public et sciences politiques et coach territorial en devenir. Nous sommes ici au Erigny Enfa en partenariat avec l'EMPSI et l'Association de la jeunesse et de l'avenir pour animer une formation sur la prise de parole en public. Notre objectif, c'est de pouvoir sensibiliser les jeunes sur l'importance de la vie politique, mais également de les accompagner pour qu'ils puissent s'insérer professionnellement et s'imposer localement et participer au développement de leur territoire. بدر الدين بوشويب رئيس الشبيبة التجمعية بإقليم أنفا. كما كتلاحظوا اليوم عندنا موعد جديد مع دورة تكوينية كما كنا تكلمنا الأسبوع الماضي. الشبيبة التجمعية بأنفا حطت واحد البرنامج اللي المدة ديالو واحد أكثر من سنة ونصف من اليوم حتى الانتخابات التشريعية المقبلة. الهدف ديالنا هو أننا نلعبوا الدور ديالنا اللي حنا عليه الأساس ديال التواجد ديالنا اللي هو التأطير والمواكبة واستقطاب الشباب والتأطير ديالهم. وكما كتلاحظوا اليوم بفضل الشراكات اللي عندنا مع منظمة الشباب والمستقبل ومع المعهد العالي للتسيير والإعلاميات استطعنا أننا نجيبوا دكتورة في الكوتشينغ وفي التسيير اللي غادي تلقي اليوم واحد العرض وواحد لي زاتوليي على لا بريز دو بارول اون بوبليك باسكو كنظنوا اننا من الضروري اننا ناثروا الشباب ديالنا. اليوم عندك بزاف ديال الشباب اللي مالوغوزمون واخا كياخذوا لي ديبلوم واخا كياخذوا لي كومبيتونس كتلقاهم ما كيقدروش يعبروا على الافكار ديالهم ما كيقدروش يعبروا على النفس ديالهم. كتلقاه كيمشي لان اونتروتيان ما كيلقاش كيفاش يهضر. كتلقاه اون فوا كيبغي يدير ان اكسبوزي ما كيلقاش لا بوسيبيليتي حيت ناقصينو واحد لي كومبيتونس وما عندوش واحد الشجاعه انه ياخذ الكلمه قدام بزاف ديال الناس. اليوم parmi les programmes اللي حطيناهم والدورات التكوينيه اللي حطيناهم كاين هاد الدوره ديال الالقاء وفن الخطابه وكنتمناو انها غتلقى واحد التجاوب كبير من عند الشباب اللي هما اليوم جاو يستافدوا من هاد الدوره التكوينيه. وشكرا. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عطينا الانطلاقات ديال الدوره التكوينيه الثانيه في البرنامج ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي تكون دوره تكوينيه حول فن الخطابه و سي اون شوز اللي غادي تعاون الشباب بزاف اللي عندهم داك التخوف انهم ياخذوا الكلمه قدام بزاف ديال الناس انهم يدوزوا دي زونتروتيان دامبوش وانهم حتى يعبروا على الراي ديالهم في اي جلسه او لا اي كونفيرونس كانت. دونك اليوم ان شاء الله حنا غادي نكونوا الشباب ديالنا باش والشابات اوسي باش يكون عندهم داك لا فاسيليتي دو بروندر لا بارول اون بوبليك ويتقنوا فن الالقاء. دونك ان شاء الله باقيين جايين دوره تكوينيه شيقه وكثيره. غادي يكون دوره تكوينيه كل سبت او كل حد كنجدد الدعوه للشباب انهم يلتحقوا بنا باش يجيو يستافدوا من هذه الدوره التكوينيه. وفي الاخير ديال كل دوره تكوينيه غادي يكون اون اتيستاسيون اللي غادي تعطى مع المدرسه اللي دايرين معها شراكه باش تكون عندها اون سيغتان فالور اجوتي ليهم في حياتهم. شعيب الصبيري الكاتب العام للشبيبه التجمعيه أنفا ومنسق منظمه الشباب والمستقبل على عملات أنفا. اليوم كتجدد اللقاء في الدوره التكوينيه الثانيه اللي غتكون على فن الخطابه من تأطير الدكتوره سكينه بنكيران. هاد الدورات التكوينيه كيف ما كتعرفوا كتكون بشراكه مع منظمه الشباب والمستقبل والمعهد العالي للتسيير والاعلاميات اللي المعهد ما كيبخلش علينا الحمد لله بالمكونين والمؤطرين اللي كيعطيونا من وقتهم وكيعطيونا من مورا كل دوره تكوينيه واحد الشهاده تقديريه باننا خدنا هذيك الدوره التكوينيه ودازت بالنجاح ان شاء الله. وكاين الشراكه الثانيه اللي مع منظمه الشباب والمستقبل اللي عندها واحد الصيت عالي في المواكبه السياسيه لا دوليا لا وطنيا اللي كيف ما كنعرفوا هي واحد المنظمه دوليه كتواكب السياسه الوطنيه والسياسات الدوليه. هي اللي كتعاوننا في التأطير والتكوين ديال الشباب من المجالات السياسيه. والحمد لله كنتمناو اننا نزيدوا القدام وعلاش لا كيف ما قلنا شحال هذه اننا نواكبوا الشباب ونأطروهم ويكونوا هما ان شاء الله في اصحاب القرار من المستقبل ان شاء الله. علاش لا. شكرا. السلام عليكم. معكم عثمان حسني عضو في شبيبه أنفا. اول حاجه كنبغي نشكر حزب التجمع الوطني الاحرار اللي فتح لنا البيبان ديالو باش نطوروا القدرات ديالنا كسوا الذاتيه او الشخصيه.
اليوم كانت واحد الفرصه، واحد المناسبه اللي هي الدوره التكوينيه اللي كتاطرها الجمعيه ديال الشباب والمستقبل. درنا فيها واحد الورش ديال تطوير القدرات الذاتيه وتطوير فن الخطابه، يعني لا بريز دو بارول اون بوبليك. استفدنا بزاف د الحوايج، وكانت فرصه لينا باش نلتقيو بزاف الشباب اللي عاودوا لي زيستوار ديالهم، كو سوا بيرسونيل ولا بروفيسيونيل، لي زوبجيكتيف ديالهم. هاد الدوره كانت يعني الورش كان مليء كو سوا اون بارتي تيوريك ولا اون بارتي براتيك. خدينا بزاف د الحوايج، مثلا في الخطابه يعني développement des compétences personnelles, le PNL, بزاف د الحوايج في لا كومونيكاسيون. كنشكر من هذا المنبر الدكتوره سكينه بن كيران اللي كانت اطرت هذا الورش هذا. وشكرا مره اخرى على الحزب التجمع الوطني للاحرار اللي فتح لنا هذه البيبان باش نوصلوا لهذا المبتغى هذا. ياسين بحار، عضو شباب التجمع الوطني للاحرار اونفا. قبل ما نهضر على الدوره التكوينيه في الخطابه، من تأطير سكينه بن كيران دكتوره في العلوم السياسيه، ومن تنظيم شبيبه اونفا، وبشراكه مع المعهد العالي للتسويق والاعلاميات UNPCI، وكذلك جمعيه منظمه الشباب والمستقبل. مرة أخرى كنشكر الدكتورة سكينة بن كيران على هذه الدورة التكوينية اللي منحتني بزاف د الحوايج، استفدت منها سيرتو او نيفو التكوين، ونمت المعارف ديالي السياسية داز ممتاز. والأستاذة بن كيران ما خلات من جهدها، حاولت توصل الرسالة لنا او نيفو في الخطابة، وأنا كنعاود مرة ثانية كنأكدها مرة أخرى بأن استفدت كثيرا، وكنتمنى تعاود الدورة التكوينية، وكنتمنى من رئيس شباب اونفا اللي هو الدكتور بدر بوشوي يكثر من هذه الدورات التكوينيه باش نقدروا نستقطبوا الناس اخرين معنا في الشبيبه تاع اونفا.